السلام عليكم la team، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو كما عودناكم دائما فيما يخص سيارة رونو كليو 4. اليوم رايحين نشوفوا معنا عندنا un cas تاع الميديا ناف كلاسيك، ميديا ناف 1. رانا دايرين له version 4.03 اللي يخدم مع le Media Skin version 2 تاع flash disque باش يقرا الفيديو ولا باش accéder ل Windows CE كما درناهم في les vidéos اللي فاتوا من قبل. donc اللي ما عندوش la version هذه ويحب يخدم بها، رانا دايرين déjà version كيفاش نانستالوها، يروح يشوف la vidéo تاعها. donc هي c'est la meilleure version. علاه؟ parce que les fichiers تاعها هادو تاع la mise à jour وتاع باش تزيد فيها les options تاع lecteur vidéo، GPS، navigation، mise à jour تاع navigation والاخرين. donc هذه صوالحها كاينين، يعني ساهلين باش نابليكوهم في هذه la version. c'est pour ça نقولوا هي المليحه، malgré que le max تاع la version هذه في la mise à jour c'est la version 4.1.0. voilà، واللي فانيك عنده هذه la version ومازال ما دارلهاش la mise à jour تاع la navigation يروح يشوف تانيك la vidéo تاعها، رانا دايرينه، راه ليا راه يبان عندكم في la vidéo الفوق en haut à droite، donc على اليمين. راه كليكو في هذاك ال lien، روحوا شوفوا كيفاش ديروا la mise à jour de la navigation تاع les cartes جدد تاع ال GPS كيما نقولوا بالعاميه. voilà، donc اليوم حنا واش راح نديرو؟ donc بزاف الناس اللي تشكي يقول لك بلي يا ودي في الكلاسيك عندي ال son ناقص. donc عندي ال son ناقص، نعطيكم une petite astuce صغيرة خفيفة ظريفة باستعمال تاع le Media Skin هذا deux اللي يخدم في ال flash disque. donc راني كاين lien téléchargement تاعو في les vidéos اللي فاتو تاع la version هذه. تيليشارجوه وديروه عندكم في ال flash disque، راه فيه plus de 700 ميغا، خلوه عندكم. هذاك كما قال لك c'est une perle rare هذاك، يعني fichier قليل وين ما تصيبوه. راني مخلي لكم في سبيل الله، دعونا دعوه خير برك، هذا مكان. donc الحاجة اللي نديرها الاولى قبل ما نلونسي الميديا ناف، الميديا سكين في الميديا ناف، donc قبل ما ندير كلش اي حاجة نبرونشي ال flash disque تاعي اللي راه في le Media Skin 2، نديماري به. donc بسم الله الاخر كيما هكا ونوض السيارة تاعي. donc راني نسوق الاخر وحدي، مش عارف كيفاش غادي كنوض، سمحوا لي. بسم الله، voilà، خلوه يقلع بها. voilà، خلوه يديماري في غرده. الميديا ناف هذا كلاسيك شوية طويل يطول شوية في ال démarrage تاعو. donc هنايا نسي نشعل. voilà، donc هنا نشوفو مع بعض la version اللي كنا نهضرو عليها، version système 403 هذه هي. donc قبل ما نبداو الخدمة لونسو toujours قلنا le fichier هذا 1 AMU، هذا c'est un fichier قلنا ما فيش ال son، c'est un audio ما فيش ال son. voilà، donc نروحو نديرو ال plus moins تاعنا. donc هنايا plus moins plus moins، هنايا يجينا démarrage تاع ستيلو تاعي. ها هو الستيلو تاعي، سمحولي. donc هنا واش غادي يقول لك؟ هنا choisir du skin، معليش انا ندير n'importe quel skin هنايا، مانيش عارف انا. شوفوا واحد اللي موالف نخدم به هنايا. donc هنا يعطيك l'aperçu تاع ال skin. نهبط skin 2 skin 4 skin، هذا هذا voilà skin 5 par exemple، انا موالف نخدم به هذا. هيا ندير OK. هنا يعني يقول لك sauvegarder le skin، يقول له باش تبان لكم مليح sauvegarder le skin، يقول لك دير له yes. هاوليك. كيما هكا راه يخدم هكا le media scan. Donc هذه هي العفسة يا جماعه. بزاف الناس اللي قالت لك اودي مانيش نقدر ندير plus moins plus moins. طفي كلش، brancher ال flash disque تاعك ودير le fichier MIUI تاعك ودير plus moins plus moins plus moins، تخرج لك باذن الله. ما باش تخرج لك بهذا الطريقة في هذه الحاله، عرف باللي ماكش دير plus moins plus moins، يعني ال rythme هذاك مش راك قاضبه مليح. ما عليناش. Donc هنايا pour نعاودو نولو ال sujet تاعنا، pour améliorer ال qualité تاع ال son، يعني باش يقول لك بزاف ال son عندي ناقص. Donc هنايا le media scan عنده ال son تاعه زايد زايد بزاف، خير من ال son تاع le media nav. Donc هذا le scan فيه ال son زايد، معليش. Donc هنايا كيما راكم تشوفوا، ها ولا ال volume راه مكتوب هنا ال volume، وها ولا ال volume شحال راه هنايا. راه شتو شحال هذا par défaut في ال media nav، ها ال son تاعو، هذه كاع راهي ناقصه. انا واش ندير هنايا؟ نجي ندير plus، درتها كاع، معمرتها كاع. Donc هنا كيتنقص، راهي ندير بصبعي منا باش كيتنقص وكتزيد. Donc هنايا زيد له كاع à fond، زيد له كاع à fond وخليه، ça y est. هذه هي. انا دروك ندير exit، voilà، ونروح هنايا لل son ونسيو نديرو هنايا ال son، نشوفو، نروحو la liste تاعنا، liste، نروحو لل route الاولى. راني داير انا هنايا ال son، ونشوفو هنايا، نديرو à l'écoute. Voilà، هذه يا جماعه. Donc باش ما يبلوكولناش الفيديو في اليوتيوب على جال les droits d'auteur، نديروها son الاخر. Donc خليكم يا جماعه، اللي يحب ي appliquer هذه la méthode باش يسقم ال qualité تاع le son تاعه. Donc انا عطيتكم la méthode. Donc تلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله وبحوله، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.